أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين. سبحان الله وسلام على المرسلين والحمد لله رب والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن الرحمن علم القرآن. الرحمن علم القرآن. خلق الإنسان علمه البيان. خلق الإنسان علمه البيان. بسم الله الرحمن الرحيم. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته. سبحان الله سبحان الله. على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. سبحان الله سبحان الله. وتلك الأمثال نضربها للناس. سبحان الله سبحان الله. نضربها للناس لعلهم يتفكرون. سبحان الله سبحان الله سبحان الله. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. سبحان الله سبحان الله سبحان الله. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون.
سبحان الله هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة سبحان الله سبحان الله عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم سبحان الله سبحان الله هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن سبحان الله سبحان المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله سبحان الله سبحان الله عما يشركون صدق الله